ضغط رهيب على ال surcharge، ما قدرناش يا مدام. مرحبا مرة اخرى اعزائنا، مرحبا احبائي. كان اروح اروح انا نوريك، اروح على ال live تشوفوا على المباشر مع اختي. اروحي ما ندينوش الوجه، اروحي بارك. انتم عايشين، انا عجبتني المعيشة. اروحي تشوفي، ها ما اروح، ها من les couleurs، ها الموف، ها الموف اللي راكي ما شتولهتيلوش. شوفي ال gris، شوفي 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 les couleurs، شوفي بارد والله. واش تحسيه، واش تحسيه climatisé. شوفي شوفي la couleur هذه، شوفي la couleur هذه، شوفي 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 ال rose، شوفي اي فخامة، فخامة كبيرة. اذا j'aime partager من فضلكم، j'aime partager. 150 برك، دار لي vertige طلعتي هذاك. روحي لل colis من يعطيو لك هاو. اذا احبائنا اعزائنا متتبعين صفحاتنا، مرحبا بكم. المحل راهو بدا، هاي بدات تخلص الامور، انا خاطي. هلموا j'aime partager. شتي يما العزيزة، لا غالب ال client اللي قال حل اليوم، لا غالب. اللي جينا نهار الاثنين مع بنت اختي تاع الجزائر اللي قالت جيت من Alger. ايه مرحبا، راني حال. ها روحي نوريك، ها واش بقى، روحوا ها روحي ناحية طاسو وين هو، ها طاتو، ها واش بقى طاتو، ها روحي هنا وخيري، ها هاي البضاعة. كنت هنا. مدام هنا، مدام هنا، فتشي تلقاي، فتشي مدام، هاكي ما راكش تفتشي، راكي تهضري برك. هام هنا، هام هنا، شوفوا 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 المحل زي ما شوفوا البضاعة. الحاجة قاعدة معانا، ما تخافيش ما تخافيش يا يما العزيزة، راكي كاع سنين. شوفوا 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 la qualité، شوفوا النوعية، شوفوا ما شاء الله. j'aime partager. ال signal داير حاله. شتي اختي العزيزة، ما خلاونيش نخدم، ما خلاونيش، ما خلاوناش، ما يبغيوناش. لا غالب لا غالب. قال لك السي رضا واش معناتها؟ كانوا راقدين ما يخدموا ما يديروا والو، انت جبت البضاعة وما جايبين البضاعة مطيشينها في الكولوارات. يا نقول له يا رضا يا اخي، في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، راهم مرضى مع الاسف، مع الاسف يا رضا. خليك من الناس واتركوا الناس، فسدوا الناس العام ما خلا والو. نعم اهضري، ما نخبيوش اختي، كاش برك، ما عنديش تخبيه، ما عندي لا verse ولا تخبيه، الخدمة كاش. مدام هنا قالت لكم ام لؤي، قالت لكم جيب لنا القهوة، ها الناس راهم قاعدين، ها المحل تاع العائلات، ها يا هاي بنتي تشطح خلاص. ها bon زيد نروحوا للموديلات هادو هنا، ما نبيش الوجه. كي كنت في الطرق نعتو حيت روحي روحي مليح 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 والله مليح، زر بيك ما طيري والله. ما هنا هذا واش بقى، طار كلش طاط وخلص. قلت لكم فرد نهار، هضرت لكم قلت لكم راه فرد نهار يخلص ما يقعدش. شوفوا الموديلات غدوه نجيو، لا لا دوك نعاودوا نديكوريو المحل ان شاء الله، نغلقوا بكري نديكوريو المحل وارواحوا ان شاء الله تستفادوا باذن الله تعالى. مرحبا بالاعزاء، مرحبا بالاحبه. ثلاثة la caisse، la caisse قال لك زيد لنا رمزية، روح la caisse اللي برا حل، يلا زيد عاود حلها. دوك نعاودوا مدام، روحوا تجي مجموعة من هنا، روحوا نقسموكم. اروح عاود حل la caisse هذيك، عاود عاود عاود، اروح اروح وين، اروح هنا، عاود حل هذه. الله غالب ولينا نسلكوا برا، الضغط الضغط الضغط، سلاك برا ولا سلاك برا. اذا اعزائنا احبائنا متتبعين صفحاتنا، لاننا نحن اقوى. شوف تلقاو الغاشي غير في محل جلال لايف ستايل. ها ها شوف شوف، ها من الناس، ها راكم تشوفوا ولا في بلاصة، تفرجوا سينما سينما. في الصحة ولا هنا. قدام الحاجة ديتي، قولي لي يسمعوك على المباشر، قدام ديتو الحاجة؟ 20 20. الله يبارك الله يبارك، بالصحة ولا هنا. 20 كعبة بزوج مليون. فرحتوا bien، فرحانة، بالصحة ولا هنا إن شاء الله، بالصحة ولا هنا. نعم مدرسة مدرسة، أعطيني هذاك، هاتوا هنا، هاتوا نخدموا بها راهي بلونيا يا مع مول داخلي يشبه لي، تشبه لي او يشبه لي. الله يبارك، سمر راس خمري، الله الله زيونات. اذا اعزائنا احبائنا راكم تشوفوا، خليكم تعيشوا اللحظات. تفضلي مدام، تفضلي، اني ما صورتش وجوه، تفضلي، خليكم تعيشوا اللحظات تشوفوا. تالمو ما قدرناش la caisse ولات برا، لا غالب. هذه هي العالمية، هذا هو محل جلال لايف ستايل. ورسالة كذلك لصاحب المركز التجاري، لازمنا 1000 متر مربع، على غالب، على غالب، على غالب، لازمنا 1000 متر مربع. نزيدو ندير لكم l'enfant، ندير لكم ال bébé، ندير لكم l'homme، يعودوا كي يجيو الرجال هنا مع نساهم يفرحوا، وهما كذلك يتكساو، ما نغبنوهمش، هما تاني يعيشوا معانا. نعم نعم، الاسعار طايحة، نعم نعم، تفرجوا سينما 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 سينما. عاونونا برك في الروا، الله يستركم. الصحة والهنا مدام. هذوك كاين الخفاف خلاص. شتي مدام، روحي روحي نوريك مدام، روح. شتي منين هاد الطفيله هذيك اللي في السلومه، هم تما les couleurs تاع les pantalons كل خفاف هذوك الملاح. voilà راكم كيما راكم تشوفوا على المباشر نعيشوكم. نروحوا نشوف بناتي واش يقولوا لي على الموديلات هادو برك، يعني ما نبينش الوجه. واش رايكم في الموديلات؟ قولوا بنانيه عميقة والله كيف يقولوا هذه ولا الاخرى مريونه تاع اللبسه هذه تاع المريونه عميقة. هاي قالت لكم اللبسه تاع العميقة بالصحة والهنا ان شاء الله بناتي. اذا لحظات هايلة في المحل، الناس فرحانة، الناس تلبس، الناس مريقليه. واش ديروا؟ لمونا برك الشيء اللي طاح في الارض، هذا ما كان. وما نحب حتى واحد يهضر مع ال client، خليه يدير رايو. طيش في الارض normal، ما تهضروش مع ال client، دير رايو، خليه يدير رايو، دير رايو. voilà حتى بلاصة ال PC وراها قد قد. صحيتو، j'aime partagez، j'aime partagez، j'aime partagez، j'aime partage، j'aime partage. تفرجوا الموديل، تفرجوا. هادو في الارض، لمو برك من الارض. معليش مدام، معليش خواتاتنا، normal normal، انا قابل، انا قابل. عاونونا برك ما تطيشوش في الارض. معليش معليش مدام، والله نتعاونوا. واش راح نديروا؟ شوفي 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 شوف شوفوا les pantalons 150 برك، شوفوا خفاف باردين. ها يا نساوي اللي تلبسوا العريض. ها هنا هذه شحال؟ هذه 280، فيها قدام موديل ثلاثة، وعندي الاخرى demi-manches هذيك، وكاين موديل اللي demi-manches 220، وكاين موديل 160,000. اي فيها les modèles، كل موديل وسومته. اذا اعزائنا احبائنا، قلنا لكم نحن الاقوى، نحن الافضل، نحن بالتوفيق تاع الله حنا هما كل شيء. شوفوا شوفوا نعرف لكم بلي ال centre فارغ، غير حنا، ها غير حنا، ها ها ها. شوف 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 شوف، ها محل جلال Lifestyle هي الاقوى. شوف لا كاس برا يعني باش تامنوا برك. شوفوا كاين كذلك ال couloir هذا اللي من هنا. ها ها لازم الطاعة، لازم الطاعة الى محلات جلال Lifestyle، لازم تعترفوا. بعد قالت لي كلامك الله يرزقك يا سيد الرجال. شكرا خويا العزيز، خويا السوري، شكرا شكرا. ان شاء الله في اقرب وقت راح نكون عندكم في سوريا، في تركيا. راني حطيت la commande ان شاء الله، حضروا لي برك، حضروا لي، جاي اني جاي جاي في اقرب وقت نكون عندكم في اقرب وقت. ودرك يسمعوني باللي طالع لترك، دوك يطلعوا الكل، راكم sur système يخرجوا الاسامي تاعكم بكل عندي. هيا بنتنا هضري معنا، واش رايك في الموديل؟ ارواحي. نعم هذاك 100. شوفوا شوفوا الموديل، شوفوا مليحة. قلت هي الفراخ الفراخ بناتي فراخ. مليح مليح مدام، روحي اوفو روحي اوفو، المحل راهو على الاخر. الاسطورة القسنطينيه، شكرا اختي العزيزة، بفضل الله بفضل الله نحن الاقوى. اروحي لنا نهضروا برك، نهضروا ما تبانش ما تبانش. واش رايك في الموديل؟ واش رايك في ال pantalon؟ style بارد. عبري عبري على القماش، حنا ديما يقول لك يبيع حوايج مش ملاح. هضري الحقيقة، هضري باش كي تشري عليا. اي والله الحقيقة تتقال والله. شكرا. نروحوا مع اختي العزيزة، واش رايك في الموديلات؟ شوفوا واش دات، شوفوا شوفوا اختي الفحله، اختي تعرف تصيدي، اختي هذه ما يقدر لها غير ربي. شوف ها هنا وكاين ليه، شوفوا واش دات اختي العزيزة. لا لا ما كاينش. واش عجبوك les modèles؟ قانعه؟ لا قدا قانعه 10% 20 100%. هاي الفرحة، شكرا بالصحة والهنا ان شاء الله عليك. خصنا نشوفوا اختي العزيزة من هنايا، ما نبينوش الوجه. واش رايك في الموديل؟ والله هضري الحقيقة. يا يما يا هذه صايري بتني في الاول الرب. شوفوا واش دات، شوفوا طوتي، شوف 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 طاطو، استغفر الله، عندنا نقولوا طوتي كينسا. ها طوتي تقدر تقرا طوتي en anglais. voilà شوفوا اختي ثاني واش خيرت، روب مليحة ولا مش مليحة؟ تهبل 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 عنابيه اختي، بالصحة بالصحة. يما العزيزة على اختي الورده، انا normalement نجيب هذه تخدم معايا مانكا. شوفوا كيفاش جات على روب، انا ما نبينش الوجه. شوفوا فخامة فخامة فخامة، الله يبارك الله يبارك على بنتنا، ربي يبارك. خمسة وخموس يا رب يا رب. جات ما شاء الله بنتنا الجميلة، بالصحة والهنا عليك ان شاء الله يا رب. هذا معليش مادام حطيهم رواهم برك. هذه 180. ام هذا مغالطين برك، مغالطين معليش. راكم تشوفوا المحل مكتظ على الاخر، ما نقدرش نصور فيه كل الاماكن. اختي العزيزة عجبوك les modèles تاعنا حلوين، شرفتينا الغالية. ما العزيزة هاي واش مدايره l'affaire. شوفوا الحاجة، شوف حاجة راهم يقيسوا ويحطوا عندها. ثانية نشتي هكا نفرح كثروا كثروا. Bon المحل راهو كما راكم تشوفوا في الاخر، الحمد لله للعالمية ان شاء الله. شكرا للدعم المعنوي تاعكم، شكرا للاحباء، شكرا للاعزاء. قلنا لكم دائما نحن الافضل بفضل الله، نحن الاقوى بفضل الله، نحن المتميزين على كل المحلات بفضل الله. نحن ان شاء الله دائما نقنع كل الناس بالموضه، بالموديلات، ب les couleurs، بكل شيء باذن الله تعالى. شكرا شكرا لكم دائما. اختي العزيزة مرحبا. هذيك اللي في المانكا بالك هي اللي قاعدة في الاخر. وين ال rose la robe هذيك مبيعه صاي، مبيعه، حطينا اسم المراة فيها، روحي تشوفي كيف فيها اسم المراة. خلصوا هاي الاخرى عند الطفلة، انا ما داتهاش كنت نصور فيها درك ديها. والله خلصوا كراطن، خلصوا كراطن ماذا. الحمد لله لله، بضاعة جديدة، بدلنا الموضة، بدلنا ال style، بدلنا كل شيء. خرجنا من هذاك النواوير وخرجنا من هذيك الحشاوش وخرجنا تاع البارح، خرجنا من كل شيء. هي دوك نديرو donc دخلنا لكم غير في الموضة، دخلنا لكم. شوفوا style، شوفوا اختي، شوفوا اختي ال jumpsuit اللي خيرته، شوفوا واش رايك، واش رايك؟ فخامة، اناقة، ربي يعطيك ويرضى عليك ان شاء الله. اختي العزيزة هذه تعرف غير تقابر، هذه شوفوا واش تقابر. شوف من البارح جيت، البارح جيت اليوم وما شبعتش. الحمد لله يا رب، ربي يقنعك يا رب يا رب. خصنا نشوفوا هذيك القطيطه كيف راهي تقيس. شوفوا انا ما نبينش الوجه، ها شوفوا القطيطه، شوفوا la couleur، شوفوا ما تبين، شوفوا style ما شاء الله غير ب 180 الف. نزيدوا نروحوا هنا العائلة، شوفوا ما شاء الله راهم يخيروا، شوفوا ما شاء الله ما شاء الله، بالصحة والهنا عليك. هذه وين لقيتو جدها؟ بالصحة ولا بالصحة ولا هنا، بالصحة مدام، ربي يحفظهم ويخليهم لك إن شاء الله. شرفتونا. منين جيتونا الساعة؟ من زواغ. الله يبارك. شوفوا كيفاش جاتها الفار هذه فخامة. انا راح نطرح لكم سؤال، ديما يقولوا جلال مش قاعد يجي في المتحجبات، تخي انت متحجبه راني غالط، وكيفاش هذا مش مثل المحجبات؟ عباك شوكاوني انا حتى يدخلني الشك. الله يبارك، متحجبات روعه. شوفوا الله يبارك بناتي، هادو في 4 متحجبات، بالصحة والهنا عليكم ان شاء الله. شرفتونا الاحبة الاعزاء، خواتاتنا، ربي يرضى عليكم. ما يهمش malgré ال magasin راه مقلبه، ولكن نقول لكم عادي جدا، تستاهلوا كل خير. Donc اعزائي احبائي، هاني نقطع ال live ومرة على مرة راني نتفكركم ان شاء الله. الف تحية والف سلام.